عتب إلى من فرطوا بهذا الوطن. ضاقت ضاقت يا وطن بسك صفين رماد، على العايل نريد أكون مرة تهد، سكن بينا الرجيف وشتفان الخوف، توابيتك صحت قلني شو وقت تقعد يا الله. سكن بينا الرجيف وشتفان الخوف، توابيتك صحت قلني شو وقت تقعد، علينا علينا الدنيا عالت مو شبونا تقول، اش مالك يا وطن وياهم تفرهد ليش؟ صرت حايط مصيص كلها تكفخ بيك. اي والله والناطور عدنا يباوع المشهد، لف رجله وقعد ويشلت السراب، واستنكر ودان، لف رجله وقعد ويشلت السراب، واستنكر ودان وجبن وماهل، ولمن صاح الوطن طعنا وقفاي، طعنا وقفاي اندار، صعد عند الغضب وتعصب وغرد وغرد. لمن صاح الوطن طعنا وقفاي اندار، صعد عند الغضب وتعصب وغرد، وقت خلى القزم يتعالى بيهم صوت يا حيل. وقت خلى القزم يتعالى بيهم صوت، عراق انهض بطولك خلي إلهم حد، أريدك تبتدي من الصفر واسمع هاي، من الداخل تحرر واطلع على الحد، أريدك تبتدي من الصفر واسمع هاي، من الداخل تحرر واطلع على الحد، وطيح وطيح شكم هتلة في سكن الخضراء. اي والله وطيح شكم هتلة في سكن الخضراء، وشكو وشكو دوني وعميل ولا تخلح. اي والله عليهم. فقدت الذاكرة لو ناسي مجدك ذاك، يا ابو الجولان يا ابو الجولان يمخلي الغرب تشهد. اي والله فقدت الذاكرة لو ناسي مجدك ذاك، يا الله يا ابو الجولان يمخلي الغرب تشهد، دلملم ولدك دلملم ولدك من احضان المحطات، دلملم ولدك من احضان المحطات، تفك للغربة بابك وابنك مشرد، وطشر طشر هلفوا ما ندري جونا منين، لفوا وطشر هلفوا ما ندري جونا منين. اي أيوة والله شداد افاق لملوم وعفج واستلموا المقعد. يا الله وطشر هلفوا ما ندري جونا منين. نعم لملوم وعفج واستلموا المقعد. وطن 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 دفتح عيونك واترك النفطات، أمس طعنا وشمالك سفحك مضمد. يا الله اي والله وطن دفتح عيونك واترك النفطات، أمس طعنا وشمالك سفحك مضمد، وطن وطن لملم جروحك كل نعد عيناك، وطن لملم جروحك كل نعد عيناك. ان شاء الله يا ابو خلق الطويل وادري جدك جد. نعم بس اشر بس أشر بديك، بس أشر بديك نحطها قم بجيب. إن شاء الله بس أشر بديك نحطها قم بجيب. أي والله وصدقني وصدقني المرقط على القمر يصعد. يا الله بس أشر بديك نحطها قم بجيب. أي والله وصدقني المرقط على القمر يصعد. وطن وطن شبيك ما تصحى وطن. أي والله وليالي الجور في أرضك وطن، الوطن مبيوع بالجملة. اي والله وطن بخمس فلوس والنخلة هدية. يا حي بخمس فلوس والنخلة هدية. احسن سلامتك. اي والله احسنت. كفو السيد الحديدي كفو والله.